السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. حبابي، كما سمعتوا، اليوتيوبرز المغربية نادية اللي اعتدوا عليها هي والبنت ديالها. المهم كل شيء راكم سمعتوه في اول فيديو، شرحات كل شيء ناديه اليوتيوبرز المغربية اللي كانت في واحد المنزل كانت كارياه، ومن بعد رحلات، وملي جمعات ال bagage ديالها وجمعات كل شيء، اذا به كتفاجأ بمولات الدار كتعتدي عليها هي والبنت ديالها. كما سمعتوها في الفيديو، قالت لك جابت السطال والكراطه وداكشي، بقات كتغوت وكتقول انا بغيت نسيق، بغيت نجمع هاد العفن وهاد الشيء هذا. وملي جاو البوليس دخلوا البوليس، والبنت هزتها l'ambulance حيت بنتها سخفات. قالت لهم ما خلصتنيش عام ديال الكرا وبزاف ديال الهضره. ولكن هاد الشيء هذا قالته ملي شافت راسها حصلات وما لقات ما دير، قالت شوف باش غنفك هاد المشكل هذا غنقول للبوليس راه ما خلصتني شيء عام والزياده. الله يهدي ما خلق. الانسان كيمشي معاك بالنية كما قالت ناديه، وهي معمره الغش واعتدت عليها، والبنت ديال ناديه هزوها للسبيطار مسكينه. الله يهدي ما خلق، وحسبنا الله ونعم الوكيل بحال هاد الناس هادو. وحبابي، ما تنسوليش like و partage واشتراك فضلا منكم وليس امرا، باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.